انا اعتقد بالشكل اللي انت بتحكيه ده بالظبط الموضوع كده. كان مرهق يعني وكان مكلف وكان متعب. ودراعات مثلا بدل ما كنت مثلا ايه بتعمل 300 400 حته، تمام. دلوقتي مثلا بتعمل بكام؟ بال 1000 حته. شغال في مهنه ايه بقى؟ فين الفرش دي مهنه الفرش. مظبوط. ورينا كده بعض المراحل للمهنه دي وطلع لنا الفرشه في الاخر. هي دي فرشه ايه عامه يا عم حسن؟ دي لا مؤاخذه فرشه شيشه. تمام. فرشه قلب الشيشه. حلو. هي لا مؤاخذه الحجر بيشال، ودي بتنظف الايه مع اللي بيسيخ الشيشه وكده. وهي مش بتنظف الشيشه بس، دي ليها استخدامات كتير. اه زي ايه بقى؟ صلى على النبي عليه الصلاه والسلام. دي مثلا ممكن نعمل منها بتاعت شيش. تمام. بتاعت شيش اللي هو بتاع الشباك. شيش الشباك. الشعر ده بالذات بتنظف التراب. الشعر ده بالذات. مظبوط. وايه تاني؟ بس ولا مؤاخذه فرشه التلميع بتاعت لا مؤاخذه بتاعت الجزم وكده بتاعت الهدوم. حلو، يعني ليها استخدامات كتير. هي فرشه تنظيف في الاخر. الشعر ده بالذات. الشعر ده بالذات ليه بقى؟ الشعر ده عباره عن ايه بقى؟ الخامه دي ايه؟ ده بتاع خيل. ده شعر خيل. بتاع حسنه. يعني الخيل بيتقص، الشعر الزياده اللي فيه. شفت دي لمؤاخذه الحصان؟ دي الحصان ده بقى بيتقص. تمام. خدت بالك؟ ده بيتخش في غسيل وكده لحد ما يرجع لنا زي ما انت شايف كده. يعني هو بيعدي على مراحل لحد ما يوصل لك بالشكل ده. نفس الطريقه دي كده. الشكل الاولاني خالص كانت يدوي. كانت ايه؟ بدل مثلا ما هي مثلا ايه، بص موتور اهو شغال برجلك. كده اهو. الاول بقى كانت كده، كانت بص بالايد. تمام. يعني الموتور كان موجود موتور بس يدوي. لا، او جهاز شغال بشكل يدوي. ما كانش موتور. امال كان ايه؟ لا مؤاخذه، بص شايف العمود ده؟ اهو بص تعالى، شايف العمود ده؟ تمام. هنا كان في بتاع نازله كده شويه. حلو. كانت بقى ايه بتلف معانا اكنها مثلا ايه، بص اهو يعني مثلا دي كده اهو بتلف. مفيش موتور في الموضوع. لا ما كانش في موتور الاول. فهمتك. انا اعتقد بالشكل اللي انت بتحكيه ده بالظبط الموضوع كده. كان مرهق يعني وكان مكلف وكان متعب. ودراعات مثلا بدل ما كنت مثلا ايه بتعمل 300 400 حته، تمام، دلوقتي مثلا بتعمل بكام؟ بال 1000 حته، 800 حته، على حسب ايه الانتاج بتاعك. بص حضرتك السكه دي ناشفه. بص امسكها ناشفه. ايه دي ايه بقى؟ دي الخامه دي ايه؟ اللي يشوفها كده يقول عليها المونيوم. لا بس هو سلك حديد. تمام. يعني ده حديد. ده حديد. يعني خدت بالك كده يعني دي بص السكه اللي معاك دي، السكه دي سيب دي بقى. تصدق دي مختلفه عن دي؟ ما دي طريه شويه، ما كل على حاجه. بيقول عليها الحاج ايه؟ اسمها سلكه ايه؟ كنفنايز. كنفنايز. هي اسمها كده. تمام. في هنا بقى في سلكه ارفع منه. في سلكه ارفع من ده. بس كل حاجه وليها ايه؟ حاجتها.